شو؟ بلشنا عم بحكي على التليفون. ايه تليفون؟ عم بحكي على التليفون. اهلا فيكم بحلقة جديدة من ارابي انبوكسينج. اليوم حتقدروا تربحوا معنا هيدا اصغر 3G فون بالعالم مع اللوكي لايك جيف اواي كونتيست. خلينا نتذكر بس كيف نعمل تنربح مع ارابي انبوكسينج ومنبلش الحلقة. رول كليب. وينين اللوكي لايك جيف اواي كونتيست. اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللوكي لايك بوكس. اللوكي لايك بوكس هيدا هو اللوكي لايك بوكس. بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو. في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللوكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شي وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحة الانستغرام تبع ارابي انبوكسينج، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. بنعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكاونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع ارابي انبوكسينج، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع ارابي انبوكسينج صاحب كل لاكي لايك حياخد جوائز اخوات. لكن اهلا بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم مثل ما شفنا حنحكي على التايني زانكو تايني تي 2، اصغر 3G فون بالعالم. ما بعرف اذا بتتذكروا، بس مش من زمان عملنا فيديو على الزانكو تايني تي 1، ومن وقتها رجعوا نزلوا زونكو تايني تي 2. بقى حبيت ارجع اجيب الموديل التايني تي 2 تنشوف شو تغير، اذا تحسن اما رجع لورا. على كل حال الزونكو تايني تي 2 هيدا اللي حنشوفه هلا هو الجايزه تبع اللوكي لايك جيف اواي كونتيست تبعنا اليوم. بقى ما تنسوا انتبهوا على كل اللوكي لايك بوكسات اللي حيبينوا بالحلقه، وانتبهوا لانه خلال الحلقه حيقطع مين اسم اللي ربح الجائزه تبع الحلقه الماضيه. خلينا نبلش نشوف دغري هالزنكو تايني تي 2. خلينا نفتح لكن العلبه ونشوف. يعني بعضه صغير، اكبر شوي اوسع شوي دغري فيه شوف من الزنكو تايني تي 1. بس هيدا اوبس ميكن بس هيدا هيدا نشوف شو في جوات العلبه، شو بيجي معه. لكن بيجي معه تشارجر، انستركشن مانيول، وبن تنقدر نحط السيم كارد. خلينا نحطهم على جنب لانه هول حنبعث لكم اياهم بعد ما نجربه، لانه ما في منهم كتير. على كل حال ححط لكم لينك من وين فيكم تجيبوه. لكن خلينا نطلع على الزونكو تايني تي 2. اول شيء هون في مثل بروتكتيف سكرين، شوفوا بنشيله حنخليه عليه تا مين ما يجي التليفون يكون عنده البروتكتيف سكرين. خفيف، بعده خفيف شوي اكبر من هيداك مزبوط، بس بنشوف دغري انه السكرين اكبر، واكيد الفيتشرز تبعه اكبر لانه صار فيه الوان، فيه كاميرا، بياخد فيديو. كم تكنيكال سبيسيفيكيشن على الزانكو تايني تي 2. الزانكو تايني تي 2 خفيف، تقله 31 جرام، عنده ستاند باي تايم 7 ايام، بياخد صور، بياخد فيديو، بلوتوث كونكشن، بيقرا ام بي 3 و ام بي 4. فيه العاب هلا بنشوفهم، فيه كالندر، فينا نحكي اكيد ونبعت مساجات، بياخد اس دي كارد اب تو 32 جيجا بايتس، فيه اف ام راديو، فيه الارم. يعني فينا نقول انه
يعني في اوبشنات صحيح انه اكبر شوي وهيداك كان اصغر، بس هيدا اصغر 3G فون بالعالم. يعني هيداك ما كان 3G، هيدا فيه انترنت، يعني هيدا حنحط له سيم وحيلقط انترنت، بقى بضل اصغر 3G فون بالعالم. هلا خلينا ندوره بالاول تنشوف هيدا سكرين كيف بيضوي معنا. دغري هون بنشوف insert sim background، الوان حلوه كتير يعني vibrant colors. خليني فرجي بشير. المنيو يعني عنا فون بوك، اورجانيزر، مسجنج، مالتي ميديا، سيتنجز، انترتينمنت. خلينا نشوف شوي الانترتينمنت. هون عنا جيمز، يعني شغله لذيذه كتير لانه بنرجع بنلاقي لعبه السنيك اللي كنا نعرفها بالتليفونات من زمان. عنا مالتي ميديا، بنشوف كاميرا، اف ام راديو، يعني اف ام راديو حتى هيك بتمشي. يعني ما بعرف اذا عم تسمعوا، بس انه هون لانه بالاستوديو مش حنلقط شيء، بس انه في اف ام راديو. و نطفيها من هون. مسجنج، اورجانيزر، فون بوك. اوكي يعني مهضوم. لكن خلينا نطلع عليه شوي باكثر ديتيلز. بنشوف هون من فوق عنا التشارجر يو اس بي اندرويد، وعنا هون فوتة للهيدفونز، مع انه عنده كمان بلوتوث، بقى فينا نعمل له بلوتوث كونكشن للهيدفونز. من ورا عنا هون الكاميرا واللايت سنسور وسبيكر فون سبيكرز. وهون من هالميلة بنشوف اذا بنستعمل هيدي. عنا المطرح وين فينا نحط السيم كارد، نفتح هيدي وهون بنحط السيم كارد والاس دي كارد. فينا نحط اس دي كارد up to 32 جيجا بايت، يعني more than enough memory لهيدا التليفون الصغير. خلينا هلا نطلع شوي، حنجرب نفرجي بشير على الكاميرا. يعني خلينا نروح على مالتي ميديا كاميرا، لكن خلينا نجرب ناخد صورة من بشير هيك نشوف. شو بدي احكي، هاي صورة من بشير. نجرب ناخد صورة من مصطفى يعني كمان. خلينا نشوف ناخد سيلفي، ما فيها كاميرا من قدام، بس هيك نشوف اذا نعملها هيك. باينة معك؟ والله ما بها شي. خلينا نجرب الفيديو كاميرا، لكن تنشوف فيديو ريكوردر. والله منيحة يعني التليفون هلا قياس، ما بشي. خلينا بلشنا نصور. هيدا بشير هاي، وهيدا مصطفى هون، وهيدا انا على السكرين، وهيدا انا معكم هون. يعني وقفنا مهضومة ما بها شي. صيفناها. لا يعني اوكي. هلا في شغله اللي اذا بتتذكروا كمان، هلا بركي شباب يحطوا لكم مقطع صغير. الو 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 مصطفى، ايوه كيفك مصطفى؟ تمام. مين؟ عرفتني؟ لا عرفتني؟ لا ما كثير من قريبي عندهم شيء. زانكو تايني تي 1 كان عنده اوبشن تجي جواته كتير حلوه. نحن وعم نعمل تليفون اللي هي الفويس تشينجر، وبتذكروا جربناها مع مصطفى وضحكنا كتير. هيدا ما بيجي معه فويس تشينجر، ما بعرف ليه. انا كنت حاببها كتير بتليفون هالقد صغير فويس تشينجر. بركي صار معهم مشاكل اما شي، بس انه ما حطوها ديعانا. بس كتليفون 3G صغير اوكي. عنا ليميتد كونكتيفيتي اكيد، لانه تنحكي مزبوط يعني مش انه بعد منه سمارت فون، بس حلو مهضوم. يعني على كل حال اكيد انه بيعمل تليفون تاني حلو كتير. اما اذا واحد رايح سهرة، رايح شو ما كان، ما بده ياخد خطه، بيحط السيم كارد بهيدا، بيحطه بالجيبة صغيرة، بيحطه وين ما كان. اكيد انه هيدا بيكون يعني اذا بنطلعه على سهرة على عشاء، اكيد بيكون هيدا حديث السهرة والعشاء كله. على كل حال نحن حنربحكم اياه، وخليني هلا اقطع على تقييمه. للتقييم تبعي تبع الزنكو تايني تي 2، اصغر تليفون 3G بالعالم، لكن بالتصميم بدي اعطيه 7/10. خفيف
مهضوم صغير، يعني البادز صغار، يعني انا مع اصابيعي بتعذب، بس انه اكيد حدا عنده اصابيع شوي انحف بيكون ما عنده مشكله، بس انه اوكي بيستاهل 7/10. بسهوله الاستعمال حاعطيه 5/10 لانه عن جد مش كتير هين. اول شي واحد بده نظر قوي كتير، وتاني شي بده اصابيع رفاع وبده يتعود له، يعني انه تنكتب تكست مسج، تنكتب اكيد مش كتير هين، اكتر نوفلتي، اكتر جادجت من تليفون يعني بيستعمل كل يوم. وبالسعر هون السعر حاعطيه، ما بعرف شو حاعطيه، برأيي 7/10، حقه $75. $75 اوكي غالي، بس برضه تنقدر نقول انه معنا اصغر 3G فون بالعالم، مش هالقد غالي بعتقد. يعني اذا تيكون عندنا تاني تليفون باك اب فون، تيكون عندنا شغله انه بصير كل الناس شو هالتليفون يعني مش هالقد، بس انه اوكي 7/10. بس برضه يعني تا واحد يكون عنده تليفون هالقد صغير، في فوته وين محلات حتى وين بيمنعوا التليفونات بالتايني تي 1، وقتها حطيته بتمي تخبيه هون حنعقمه ومش ححطه بتمي لانه هيدا حنبعث لكم اياه. اوكي يعني برضه صغير على كل حال، فينا نحطه اذا بحطه هون ما في شيء راح التليفون. بس انه على كل حال سعر مقبول، يعني سعر مقبول انا بلاقي، اوكي بيستاهل 7/10. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقه وتكون عجبكم التايني تي 2. بركي اذا عملوا تايني تي 3 وعم بيسمعوني زنكو بليز رجعوا الفويس تشينجر. على كل حال واحد منكم حيربحوا بقى، ان شاء الله تكونوا عديتوا كل اللوكي لايك بوكس مزبوط، وتكون انت اللي عم تحضروا اللي حيربح هالتليفون. حلقة الجاي من ارابيا انبوكسينج حنقلكم مين ربح الزنكو تايني تي 2، وحنقلكم على اكيد جوائز جديدة حتربحوها مثل دايما معنا وارابيا انبوكسينج. ثانك يو فور واتشينج جايز. اللي بعد مش عامل سبسكرايب دخيلكم اعملوا سبسكرايب، بعد مش عاملين سبسكرايب، وبشوفكم مرة الجاي. من هون لوقتها خليني ارجع احكي على التليفون قبل ما يزعجني مصطفى بأول الحلقة. باي. ايه